Macbeth. مانيش bien كي مانيش مع بيتشيتشي parce que والفتو، mais كيما نقولوا حاجة مليحة ليا هذه. Donc نلقى روحي في style واحد اخر اللي هو le stand-up، le show وحدي بلا une marionnette. نعاود نولي ليامات زمان parce que انا بديت ب les shows هكا بلا une marionnette. من بعد باش عرفت بيتشيتشي وخديت mon style اللي هو la ventriloquie. تحس باللي ماكش à l'aise parce que علاش والفت. Donc شحال عندي بالك واحد 2 ans وانا نمارس هاد المهنة تاع la ventriloquie ومع بيتشيتشي، c'est mon compagnon. ومن بعد ما تلعبش بها، تطلع sur scène تخدم وحدك، مليحة ليا. Donc les cours هادوما ملاح ليا باش نسي كيفاش نبرز الطاقة تاعي في le show، في les stand-up بلا la marionnette. وانا اللي ندير كلش، donc بيا بلا به نلعب، به نلعب، donc c'est moi qui commande. نبأ. الرسوب في الامتحان. إيه. طالب الصديق. شوف انت، احنا نديروا الطالب. الأب. والاب. باينة هذه، الاب هو في الطفل. الحوايج اللي يخممهم الانسان ما يقدرش يقولهم، la marionnette تقدر تقولهم. Donc عندها ال droit باش تهضر واش جات. وحنا رانا في l'Algérie، donc ماناش نكوبيو عليهم 100%، كل واحد عنده style تاعو. تكوبي الفن، تدي الفن تكوبيه، تقدر تكوبي الفن parce que ماشي عيب، كل واحد عنده اللمسة تاعو ومن بعد تمدوها ta façon. Voilà، il a interprété. عجبتني ثاني l'emploi كيفاه الضحكة، على الاول ضحك sans raison يضحكنا. قلنا البارح باللي le rire est contagieux. نقدر، bon، في راسي كيما نقولوا في ال programme ديالي باش نزيد un deuxième personnage، بصح باش دير un deuxième personnage c'est pas facile. علاش؟ باش دير un deuxième personnage لازم لك un deuxième caractère، عقلية واحدة اخرى. وانا كي نكون نخدم مع بيتشيتشي انا نلعب العاقل، ال gentil، المربي اللي نحشم وكذا، هو ال contraire تاعي.